شد من سربه نعشاه وطوى تحت الحجارة كاشحا مترف الأدم and out of hunger would find his abdomen and would drop beneath a hot stone waist whose skin is so velvety. مولا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شممه the lofty mountains made into gold for him tried to be a way to bait him, so he true loftiness let them see وهكذا زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعلو على العصم. His poverty only strengthened his disinterest in them, for never are protectees assaulted by poverty. مولا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لها إخراج الدنيا من العدم. How could it tend to this world the poverty of him who, if not for him, the whole world would not have been made to be. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين.
invited to God. So all who grip onto Him are gripping rope that will never fray for eternity. فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدهنه في علم ولا كرم. He tops the prophets in both appearance and character. He tops the prophets in both appearance and character. He tops the prophets in both appearance and character. They don't approach him in knowledge or in generosity. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. ووقفون لديه عند أحدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بريء نسب منزه عن شريك في محاسنه. فجوهر الحسن فيه غير منقسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دعمت دعته النصارى في نبيهم. واحكم بما شئت منحا فيه واحتكم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف. وانسب إلى قدره ما شئت من عظام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن فضل رسول الله ليس له عد فيعرب عنه ناطق بفم. لو نسبت قدره آيته عظم أحيا اسمه حين يدعى دارسا الرمام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.